فيديو النهارده انا جبت لك تجميعة ال 15000 جنيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في فيديو النهارده انا جبت لك تجميعة ال 15000 جنيه، والتجميعة هتكون مناسبه لو هتبدا في المونتاج او حتى لو هتلعب عليها العاب تقيله، فهتكون برده كويسه معاك. فبدون ما اطول عليكم المقدمه، فانزل اعمل لايك واشترك في القناه، واشكركم جدا على ال 5000 اخ واخت اللي انا وصلتهم على القناه، وان شاء الله قريب نوصل ل 6000 مشترك. فيا ريت تدعمني في الفيديو ده عشان اكمل في السلسله دي. وبس كده، يلا بينا نخش على الفيديو على طول. واول قطعه معانا وهو المعالج، والمعالج اللي معانا في التجميعه وهو الاي 5 9400 اف. المعالج ده بيجي ب6 انويه و6 مسارات، وسرعته على البيز 2 و9، وعلى التربو 4 و1، وبيجي ب 9 ميجا كاش، وبيستهلك 65 واط. الاي 5 9400 اف يقدر يشغل اي لعبه موجوده مع كارت شاشه كويس، هيبقى ادائها جامد واداؤه كويس في المونتاج، بس مش المونتاج الاحترافي العالي. بس من عيوب الاي 5 9400 اف ان سرعته ما بتتكسرش وما فيهوش كارت شاشه مدمج، يعني هتضطر تجيب كارت شاشه خارجي عشان الجهاز يشتغل. وتاني قطعه معانا وهي البورده، وبعد تدوير كتير انسب بورده لقيتها لتجميعتنا وهي الازروك اتش 310 ام. البورده دي فيها بنكيل رامات بتشيل لحد 32 جيجا بتردد 2666 ميجا هرتز، وبتيجي باربع مداخل للساتا ومكان واحد بس لان في ام اي ام دوت 2. البورده دي فيها مشكلتين. اول مشكله انها مش بتدعم الاكس ام بي بروفايل، فمش هتقدر تكسر سرعه الرامات. وتاني مشكله انها محدوده في التطوير لانها مش بتدعم معالجات الجيل العاشر. وتالت قطعه معانا وهي الرامات. التجميع اللي معانا بتيجي ب 8 جيجا رامات بتردد 3200 ميجا هرتز من اتش بي. الرامه دي كويسه، بس 8 جيجا دلوقتي مش كفايه لمعظم الالعاب الجديده زي كول اوف ديوتي وور زون اللي بتحتاج 12 جيجا لوحدها على الاقل، وممكن تلاقي مشاكل لو هتفتح كذا برنامج مع بعض. ورابع قطعه معانا وهو كارت الشاشه، وانا بدور على كارت الشاشه يكون اداؤه مناسب وسعره حلو، ولقيت ان انسب كارت هو الار اكس 580 نسخه ال 8 جيجا. الكارت ده من سلسله كروت البولاريس 20، سرعته على البيز 1257 ميجا هرتز، وبيوصل ل 1340 ميجا هرتز على التربو. الكارت ده طبعا بيجي ب 8 جيجا في رام جي دي دي ار 5. الكارت ده بيشغل معظم الالعاب الحديثه على هاي وميديوم في ريزوليوشن 1080 بي. الكارت ده بيستهلك 185 واط وبيحتاج باور 500 واط. والكارت ده بيجي ب 8 بن. والكارت ده بيجي بثلاث مداخل للشاشه وهما ال HDMI والديسبلاي بورت والدي في اي، يعني الكارت ده ينفع مع معظم الشاشات. النسخه اللي معانا بتيجي بمروحتين، فتبريد الكارت هيبقى كويس. حتى تحت الضغط الار اكس 580 8 جيجا بيبقى كويس جدا، بس خلي بالك من الاستهلاك والحراره. وخامس قطعه معانا وهو الباور سبلاي. القطعه اللي في تجميعتنا مش هتحتاج اكتر من 600 واط بالكتير، وانسب باور لتجميعتنا وهو التي داجر 600 واط. الباور ده بيجي بكفاءه حوالي 80%، يعني مش من العوائل الممتازه قوي. والباور ده كابلاته حجمها موديولار، يعني حجمها بيبقى كبير شويه في الكيس. التجميعه كامله مع الار اكس 580 هتستهلك حوالي من 350 ل 400 واط، فالباور كويس، بس ما تحاولش تشغل عليه كارت شاشه اقوى من الار تي اكس 3060. وسادس قطعه معانا وهي التخزين. طبعا ما ينفعش دلوقتي تعتمد على الهارد الميكانيكي انك تنزل عليه الويندوز، عشان هيبقى اداء الجهاز حرفيا زباله جدا. فانا اخترت اس اس دي 128 جيجا من ليكسر عشان الويندوز والبرامج. طبعا الاتش دي دي بيبقى على حسب انت عندك اصلا هارد ولا ما عندكش، وحتى لو ما عندكش فانت ممكن تجيب اتش دي دي 500 جيجا. سرعه الاس اس دي في القراءه 500 وفي الكتابه 300 ميجا في الثانيه. ونيجي لسابع واخر قطعه معانا في تجميعتنا وهي الكيس. وانسب كيس مناسبه لتجميعتنا دي وهي الفانتك ايرو سي جي 80. الكيس دي بتيجي باربع مراوح، 3 من قدام وواحده من ورا، وطبعا المراوح دي بتبقى ار جي بي. الكيس دي متطور وبتيجي بمدخل يو اس بي 3 ومدخلين يو اس بي 2. ودي كده كل قطع التجميع. تعال بقى نشوف ادائها في الالعاب. قصة الملك ميداس أيضا. ذلك Come on, you're losing this fight. This shit ain't working. We've lost the advantage.
Get out of here, you little shits. وزي ما انت شفت ده كان اداء التجميع في الالعاب. التجميع هتشغلك الالعاب المتوسطه والتقيله بفريمات متوسطه، وسعر التجميع 15000 جنيه النسخه اللي بتيجي بكارت ار اكس 580. وبس كده، ودي كده كل حاجه في فيديو النهارده. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وتشترك في القناه عشان نوصل ل 6000 مشترك في اقرب وقت. بس كده، اشوفكم في فيديو جديد. يلا سلام.